السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم؟ شخباركم؟ إن شاء الله يا رب الكل بخير وبصحة وبسلام. نقول بسم الله ونصلي على النبي، اللهم صل على محمد وآل محمد، وجمعة مباركة على الجميع يا رب. بنات، اليوم حبيت أشارككم مشترياتي اللي اجتني من مطيبات مريم خاتون. طبعا أول ما وصلت إن شاء الله المشتريات بلشت بأول كيكة، وألف عافية على أصحابها، كيكة خطوبة. وهاي الكيكة أخذوها منا ودوها قضاء قلعة صالح. فبنات، ال stand هنا ما أعرف مبين يمكن، ال stand جديد خماسي، همينة جبته من مطيبات مريم خاتون. تلقوها بنات وين؟ مريم خاتون على الفيس وعلى انستا، بس تكتبون تطلع عندكم. صاحبة ال page ام حمودي، صاحبة قناة منوعة، العفو، قناة cake house. بنات، شغلات تجنن تجنن عدها، ما شاء الله تبارك الرحمن. بس حرك فلوسك وتعال اشتري. نقول بسم الله، اللهم صل على محمد وآل محمد، قولوا ما شاء الله. هذا الوصل مال مريم خاتون، اللي حاب ياخذ هذا الرقم ويحجز هذا الرقم ان شاء الله. همين انا راح اثبت لكم الرقم واسم ال page على الاول تعليق مثبت. بنات، اول ما راح ابلش وياكم بالتاج. هذا التاج جبت 5 قطع، التاج على 2000. طبعا هذا وين تخلي؟ تخلى على الكيك، على الكيكة، كيكة الخطوبة أو كيكة الحنة أو كيكة عيد ميلاد البناتية. النوعية مالته تكون باغة. هذا أول شي 5 قطع بس. بنات، الورد ما شاء الله، كل باقة خير من رب العالمين بيها ورد، كلش حلوة. نجي للغصن، اللي متابع مريم خاتون أكيد يعرف شنو منزله. هاي الأغصان بنات يمكن الواحد على 3، على 3، على 4، يعني ما متأكدة من السعر. تدخلون على ال page وتشوفون الأسعار. بس هذا الغصن شفتوا الفكرة اللي سويته بالجانب، بجانب ال stand، أو هذا الغصن الثاني والثالث. جبت 3 أغصان، 4 أغصان من هاي. أنا قلت له خليلي على ذوقك. بنات، الورد الباقة، شوفوا الباقة ما شاء الله شقد بيها ورد، أعرف يمكن 10، بيها وردة كبيرة، يعني كبيرة الحجم، وبيها صغيرة. هاي سعر الباقة 4000. هنا هذا ال off white، وهنا همين ال off white. أنا قلت لها أريد أن الألوان ال off white. طبعا أنا محضرة غراضي ورا ما قلت لك، قلت خليني أصور المشتريات، وبعدين لميتهم وبلشت بالكيكة اللي ظهرت إن شاء الله بداية الفيديو. كملتها من 10 ل12 أنا أجهز بيها، بعدين شوفتها البنات على التيك توك وجمديتها، وهسه تقريبا الساعة 8 اجوا خذوها، هنايين بها إن شاء الله يا رب. بنات، شوفوا هاي الباقة ما شاء الله، الباقة الوردة كبيرة، يعني أنا أتذكر مرة اشتريت هيك ورد نفسي هاي الباقة الحجم الكبير، الوردة 5 وردات ب5000، يعني تطلع الوردة ب1000. هسه هذا ما شاء الله شوف الورد، وبعدين هذا الورد الناعم هم كلش حلو بيه غصن، خليته بالكيكة بالجانب. هسه ذات هاي الورود الأحلى متابعين أكيد. همينة مثل ما تمشي لكم كيكة الورود الأحلى متابعين. وجدا احتذر جاي تطلع عندي هاي السطولة، جاي أخليهم بالمجمدة، بس كان الكيكة محضرتها والبخاخ والشغلات، أريد أن أجهز الكيكة أشتغلها بعد ما أنزل هاي الغراض. شوفوا بنات، هذا يسمونه السعفة، تقدرون هي 3 أغصان، يمكن ب3000 بنات. أنا أتذكر الغصن على 3000، بس ما أعرف كلهم. أو يختلف السعر من غصن لغصن، بعد ما أعرف والله ما منتبهة. فهذا الغصن لو نقطع وحدة ونخليها على الكيكة تفوت، يعني تمشي مثل ما يقول وتكمل لنا كيكة، بالإضافة للمسات. هذا التاج دزيته لبنتي هدية، إن شاء الله راح بنتي أسوي لها حفلة تكليف يعني بسيطة، وإن شاء الله ألبسها هذا التاج. إجاها من خالتها وعزيزة قلبي أم حمودة، ربي ينطيها الصحة والعافية. هاي شوفوا الورد ما شاء الله تبارك الرحمن، شوف هذا اللون ماروني بنات تجنن بالحقيقة. إن شاء الله همينة من نشتغل كيكات أشارككم بها. وكيكة ال stand اللي هسه اليوم طلعت لكم ببداية الفيديو، إن شاء الله صورت كل التفاصيل. okay بنات، إن شاء الله ورا هذا المقطع راح أنزل لكم المقطع الثاني أو الفيديو الثاني، تستفادون من طريقة تركيب ال stand وطريقة كل التفاصيل إن شاء الله. شوفوا بنات هاي الوردة من تشوفوها انتو داخل يعني الكيس صغيرونة، بس أنا صراحة من فتحتها شوف ما شاء الله. يلا خلوا 2 3، روح يلا 3، تطلع عندكم كيكة ما شاء الله، كيكة خطوبة روعة. فاللي حاب يحجز يتوكل على رب العالمين ويحجز بنات. 8000 صحيح التوصيل، احنا خاصة للعمارة أتى توصيل جميع محافظات العراق، بس والله يعني شغل روعة، مواد تجنن. وهذا اللون البنفسجي، شوف ايش رايكم بنات، شوف الجمال. فبنات صار هاي الورد والتاج وال stand، وجبت همينة سيليكونات 4 يمكن أو 5 ويا، صار الحساب 146,000، بين عندكم بالوصل. بس بنات يعني الورد ما تخيلته أول شي بالصورة غير، بس من شفته غير شي صراحة والله العظيم. هذا الورد الباقات 10 قطع، صار حسابي وياها 40,000. تمام بنات، شوف هاي الناعمة جاي أقول لكم، شوف هاي الخشنة، شوف شو الصلاوات شلون يعني ملت إيدي ما شاء الله. هاي من تخلون 2 يعني كافي للكيكة صراحة، وحدة فوق اللي يعني من طابق واحد، ووحدة يعني فوق ووحدة بالجانب، ما شاء الله يعني تطلع الكيكة روعة. بس أني خليت 3 كودن بال stand، وبالجانب الصغير المعاكس بالكيكة الصغيرونة خليت هاي اللي قلت لكم عليها الناعم. هذا ورد الجيس فول، يمكن اسمه جيس فول هيجي اسم. هنا هاي الباقة اشتريتها أنا قبل كم يوم من مطيبات أولاد الحاج صادق، اشتريتها ب4000، فعندهم حمودي ب3000، جبت همينة 4. بنات هاي السيليكونة، مات عجين سكر، اللي يشتغلون عجين السكر وما يضبطوها، هاي كلش حلوة. يعني تقريبا 4 قطع تقصون وتجون تركبونها على كيكة، ما أعرف قياسها بالضبط، فإن شاء الله همين أشتغل لكم إياها إن شاء الله. هذا التاج 1500، هذا التاج 1500، تشوفونه حلو وصغيرون وكيوت. هاي يصير للكيكة همين الخطوبة، وكيكة أعياد ميلاد البنات. شوفوا ما شاء الله الورد بنات. وهذا ال stand الجديد، تتذكرون بنات انتو متابعيني، أخذت 2 ستاندات، واحد قلب والثاني دائري، وجدا أعتذر على هاي الأصوات. فبنات هذا ال stand السداسي سعره 10,000 بنات. تسألون أنطي؟ لا ما أنطي. هسه اتفقت ويا الزبون بين يرجع لي، أنا متفقة وياه سعر الكيكة 45، بس يعني انطيتها 40 إلهم، بس اتفقت يرجع ال stand ويرجع التاج ويرجع الورد. تمام بنات. فهاي همينة الريش هم كلش حلو، كيك الأعياد الميلاد، كيك الختان بالأخص الوردي، كيك تحديد الجنس، هواي فكر إن شاء الله. كل ما أسوي طريقة وفكرة جديدة إن شاء الله أصورها لكم. بنات هاي الريش على 1000، هاي السيليكونة يمكن 4000، ما أعرف. هاي سيليكونة القبعة. زين بنات، هاي التوبرات على 500 القطعة، توبرات عيد الأم. أمي تاج راسي وأمي جنة، هاي الكلمات والعبارات الحلوة. إن شاء الله ربي يحفظ أمي وجميع الأمهات. هاي التوبرات هم كلش حلوة، كيكات عيد الميلاد بالألوان الحلوة الزاهية، الذهبي، الفضي، اللون الوردي. هم التوبر على 500. شوفوا بنات ما شاء الله يجننن، يعني والله كلش عجبتني هاي المرة الطلبية، لأن الورد يخبل كلش حلو بنات. اللي حاب يحجز، بس هي شنو الكمية ما تتعدى غير هذا الكرتون. خطية هي مرتبت لي اياهم، الله ينطيها الصحة والعافية، ترتيب حلو وضاغطتهن واجاني هالكرتون. بنات هذا التاج اللي شفتوه ما شاء الله، شوف الشكل مالته يجنن. شوفوا مجرد بس تفتحونه وترتبونه ويجي هيجي تقعدونه على الكيكة. هذا التاج 1500، 1500، اي 1500. جبت يمكن 10 أو 15 بنات، 10 أو 15 متأكدة صراحة. جبت باللون اللون الذهبي واللون الأحمر، وهذا التاج الثاني اللون الذهبي. من ساعة شوفيتكم اللون الفضي، هذا اللون الذهبي. هاي الباقة هم شفت جمال يعني، بس أحسها صغيرونة مو مثل الباقات اللي جبت set فورمات. مرات عندي نفس الفورمات أحتاجهم والعندي خربانة. هذا ال set ب5. هاي السيليكونة مالت الشوكولاتة الكاكاو ب1000. بس التاج بنات ما متأكدة، التاج من عنده ما متأكدة، ما أعرف. هو السيليكونات، هاي السيليكونات اللي همينة عجين سكر، وهاي قطاعة الورد بنات هم كلش حلوة. وهاي موادنا، قولولنا بألف عافية إن شاء الله، وكتبولنا ايش رايكم، ولا تنسون تسوون الصلاة على محمد وآل محمد، تنشرون قناتي بين أهلكم وأحبابكم. وإن شاء الله راح أخلي لكم الرقم اللي حاب يحجز من مطيبات مريم خاتون. إذا حجزتوا ورحتوا تحجزون قولوا لها إحنا إجيناك من طرف أم رقية، مو إعلان ولا شي، لا والله العظيم، بس شغلها يجنن وغراضها ما شاء الله تبارك الرحمن. إذا ما شفتها زينة بنات ما أسوي.